بالنسبة لقرار الاستقالة أو قرار تغيير أي وضع في حياتك دايما بنتسرع فيه، بس بعدها بنكتشف إن الوضع الجديد أسوأ بكتير من الوضع الأولاني. في توضيح تبع آخر فيديوين نشرته اللي هو نقل الخبرات ونقل العلم اللي في راسك للناس اللي معاك. أنا عايز أقول لكم على معلومة، الناس كلها بتقولك أنت مش هتعلم حد، مش هتلاقي اللي يعلمك. هو أنا فعلا ما لقيتش حد يعلمني، كل حاجة متعلمها كانت اجتهاد ذاتي، محدش اداني معلومة من عنده إلا وكنت أنا اللي بجيبها، إن كل اللي قابلتهم في حياتي كانوا بيدوني المعلومة ناقصة وأنا اللي كنت بدور وأجيب آخرها. فأنا محدش في حياتي علمني، والواقع اللي بنعيشه هو إن أنت لو نقلت خبرتك وأسرار شغلك كلها للي معاك ثق تماما إن أنت مش هتكمل في المكان. ونقطة تانية مهمة، إن القناة هنا مش بتتكلم بس على مجتمع العمل، لا دي بتتكلم على الصفات البشرية كمان، أو هي قناة متنوعة. أنا هنا بتكلم على كل حاجة، مش ماسك موضوع معين بذاته وبتكلم فيه، عشان بس في ناس يعني بعتت لي شكوى ان انت ماسك مجتمع العمل وكل حاجه في مجتمع العمل احنا بنحب الصفات البشريه، احنا بنحب المعرفش ايه. فانتوا اكتبوا لي في الكومنتات برضو ايه احسن نوعيه فيديوهات بتحبوها عشان ازود منها. انا عامل كشف كبير جدا، يعني في فيديوهات جايه في الطريق كتير جدا بقالي شهور بجهز فيها، فلو انت حابب المحتوى طبعا تشجعه وتكتب لي في الكومنتات انت بتحب اكتر حاجه ايه. تمام، خلينا ندخل في الموضوع. لما كنت مغترب ورجعت نهائي بدات ارجع الصداقات القديمه للناس اللي انا كنت خلاص بقالي فتره طويله جدا ما بكلمهمش. بعد فتره لقيت واحد من اصدقائي بيتصل بيا وبيقول لي ان هو عايز يسيب الوظيفه اللي هو بيشتغل فيها. فليه يا عم في ايه؟ قال لي خلاص بقيت حاسس ان انا مش قادر اقعد في المكان ده. طب ايه المشكله؟ هل المرتب مش كويس مثلا؟ في حاجه مضايقاك في المكان؟ قال لي لا لا ولا حاجه خالص، كله تمام التمام، بس حاسس ان مفيش تطور كده او ترقي او بتعلم حاجه جديده، وبعدين ببص لقدام مش شايف اي مستقبل للمكان اللي انا فيه ده، فانا عايز اسيب المكان ده باي شكل. فطبعا انا نبهته وقلت له ان انت عشان تسيب المكان لازم يكون في مكان بديل، ما ينفعش ان انت كده القرار يطق في دماغك او خلاص انا زهقت او سايب المكان وماشي. يعني الموضوع ما ينفعش يتاخد بالسرعه دي، لازم تتراوح شويه وتدرس الموضوع، واهم حاجه انك تتخيل وضعك بعد كده، هل هيبقى كويس ولا برضه هترجع تتمرد وتتضايق وتزهق وتقول عايز اسيب. بس طبعا بعد المكالمه بتاعته دي افتكرت ايام لما انا كنت باخد القرار ده وانا مسافر بره، قرار الاستقاله يعني بصراحه ساعتها كنت واقع في حيره غير عاديه، مش عارف اخد القرار خالص، ومهما اي حد يقنعني ان القرار ده غلط او القرار ده صح مش قادر اقتنع بكلام اي حد. بس هي جت من عند ربنا كده، صليت استخاره وتاني يوم لقيت القرار ظاهر قدامي بكل وضوح، والحمد لله القرار كان مش غلط خالص. يعني لحد النهارده بقول كده، ان في ناس بتقابلني تقول لي طب انت بعد ما رجعت من السفر يعني مش عايز تسافر تاني تشتغل بره ولا كده؟ برغم ان الاوضاع هنا يعني مش احسن حاجه، مستحيل ارجع اسافر بره تاني، بره ده للفسح والخروج بس، كان انا قاعد هنا لحد ما اموت. المهم نرجع لقصه صاحبنا ده من سني، خلص دراسته وتخرج واشتغل في مصر هنا، ما سافرش خالص، واتنقل من كذا مكان، يعني ما كانش مكان واحد اللي بيشتغل فيه، لحد ما وصل للمكان اللي هو قاعد فيه ده اللي هو عايز يسيبه. المكان ده كويس جدا، وهو كان بيقول ان هو بقاله اكتر من 10 سنين في المكان، واخد بوزيشن حلو جدا، يعني وضعه الوظيفي هناك المنصب بتاعه كويس جدا. طب يا ابني عايز تسيب ليه الشغل؟ لا مش عاجبني، مفيش ترقيه. طب ما انت واصل لمنصب كويس، يعني انت ترقيت وكده. لا الشغلانه اللي هو بيعملها حاسس انها ملهاش مستقبل. هو كلام صح طبعا، يعني مفيش غبار عليه الكلام ده، يعني انت ممكن فعلا تبقى بتشتغل في وظيفه ولكن ملهاش مستقبل. يعني ايه ملهاش مستقبل؟ يعني انت النهارده مثلا لو المكان ده قفل انت هتبقى في الشارع، لان ببساطه انت لما تطلع بالخبرات اللي انت خدتها في الشغلانه دي وتروح تقدم نفسك في اي مكان تاني هتبقى قيمتك او الثقل بتاعك قليل، لان الشغلانه مش مطلوب. بس صاحبنا ده بقى متجوز وعنده ولدين، قرار انك تغير وضعك وانت مش دارس الوضع الجديد هيبقى عامل ازاي، وبالذات لو انت معاك بقى اسره واولاد، فدي طبعا مشكله كبيره جدا، مشكله لازم تفكر فيها وتحطها في المقام الاول لما تيجي تاخد القرار ده. لان انت النهارده لو قعدت في البيت هياكلوا ويشربوا منين؟ هو كمان كان بيحكي لي ان هو كان بيشتغل في وظيفه قبل كده وسابها، ما قدرش ان هو يكمل فيها. يعني ان انت النهارده يطق كده القرار او الفكره في دماغك وعايز تنفذها لازم تفكر كويس جدا في الناس اللي معاك. عشان كده الشخص اللي عنده اسره او بيعول زي ما بيقولوا كده ما ينفعش ياخد القرار ده كده عشوائي، لازم يفكر فيه كويس جدا. واثناء ما كنا بنتكلم انا وهو كان بيقول لي ان هو كان بيشتغل قبل كده في شركه وقعد فيها تقريبا 5 سنين او 6 سنين، برضه دي فتره كبيره، يعني انك تقعد في مكان 5 أو 6 سنين فيعني المكان ده كويس. لان المكان السيء او الغير مريح ليك بيبان في اول سنه على طول ما بتستحملش تكمل فيه، لكن انك تقعد 6 سنين في مكان فدي حاجه كويسه. فالمده اللي هي ال6 سنين دي كافيه جدا ان انت قاعد في مكان مريح. ممكن بقى ايه في حاجات تانية تضايقك من المكان، زي ان انت مثلا مش حاسس بتطور، مش حاسس بمستقبل، مش عارف تبني حاجه في المكان. هي دي المشكله اللي احنا كلنا بنسيب شغلنا عشانها. المهم ان صاحبنا ده متخرج من كليه التجاره قسم تسويق زي بالظبط كده، يعني كل الشغلانات اللي اشتغلها كان مندوب مبيعات وتسويق، بس المكان اللي هو بيشتغل فيه كانت الاداره صعبه جدا،
صعبة ازاي؟ اولا الراتب مش قد كده، هم بيعتمدوا على الكوميشن اللي بيطلع لهم او العمولة. يعني اذا عمل بيعة ولا حاجة بيطلع له عمولة، ما عملش بيعة ممكن يقعد شهر كامل معتمد على المرتب اللي هو بيبقى رقم صغير جدا جدا جدا، ما يفتحش باب أوضة مش باب شقة. هو بيقول ان المرتب اللي كان بياخده على العمولة اللي كانت بتطلع كانت الدنيا ماشية معاه تمام التمام، بس مش قوي يعني برضه، يعني على القد. لكن الشهور اللي ما كانش بيبقى فيها عمولات كان تقريبا لازم يستلف من حد عشان يكمل الشهر بتاعه، مفيش كلام فيها. ده غير بقى ان الإدارة بقى بتاعتهم قوية جدا. قوية من ناحية ايه؟ مش قوية إداريا، لا قوية يعني شرسة. إذا ما حققتش تارجت ممكن يخصموا من المرتب بتاعك. شو انت قاعد بقى خلاص ما بتعملش حاجه يبقى هتاخد مرتبك؟ لا لا لا، طبعا هم حقهم يعني، بس الموضوع ما بيجيش بالشكل اللي انت بتسمعه ده. الموضوع بيجي بطريقه فيها تعنت شويه وفيها شغل بالغصب. انت عايزه يحقق حاجه معينه هو مش هيقدر يحققها، بس انت بتضغط عليه انه يحققها، فبالتالي بعض الناس بتسيب المكان ما بيكملوش. هو بقى كان شاطر وربنا كرمه، كان بيقول ان هو اول ما بيقبض المرتب الدنيا بتمشي تمام التمام معاه، وقبل اخر الشهر بحاجه بسيطه كده يبدا المرتب يخلص ويبدا يتزنق، وهو ماشي كده بقاله سنين. طب ايه السبب اللي مقعده في المكان ده طول الفتره اللي فاتت؟ طالما هو حاسس ان المكان ما فيهوش مستقبل، طب ايه اللي مقعده السنين دي كلها؟ هقول لك ان هو كان كل ما بيفكر انه يمشي كانت الاداره بتزود له المرتب الاساسي. يعني مثلا لو هو بياخد 4000 جنيه يجي عايز يمشي يقوموا مزودينه ايه 1000 جنيه كمان. كل مره بقى يحصل الكلام ده، والكلام ده ايه وقعد 10 سنين في الشركه، كان كل سنتين 3 كده تجيله حاله الزهق دي يقوموا مزودينه. هو بقى بعد الاوضاع والقصص دي كلها بدا يحس ان الشغف بتاعه للشغل بيروح. يعني بقى يصحى من النوم يلبس وينزل كأنه رايح مشوار تقيل جدا على قلبه. يعني مش بيكون رايح المكان ده وهو عنده بقى خطط وأهداف في دماغه رايح ينفذها، لا، رايح يقضي واجب وخلاص. ما هو أصل العملية روتينية، اللي بيعمله كل يوم هو اللي بيعمله من 10 سنين، فبقى يحس إن الموضوع روتيني وتقيل على قلبه، وبدأ الشغف يروح زي ما قلنا كده. وكمان إدارة المكان بقت صعبة أكتر من الأول، خصومات وجزاءات، مع العلم إن هو مدير في المكان وماسك فريق تحت إيده، يعني في ناس تحت إيده، بس العملية كانت صعبة جدا. الإدارة بتاعة المكان كانت بتشوط في كله، في المدير وفي الغفير. يعني إذا في هدف عام للمكان ما تحققش كان الخصم بينزل على الناس كلها. طبعا دي سياسة غلط. يعني أنا مالي، أنا إيه ذنبي؟ أنا أهم حاجة إن أنا بنفذ شغلي وخلاص. ايه ذنبي انا بقى في تارجت عام للشركه؟ وفي نفس الوقت الهدف ده لو اتحقق محدش بيستفيد غير المكان. يعني ما كانوش بيحلوا بق الناس زي ما بيقولوا كده. الاداره بقت صعبه وعنيفه، وده اللي زود الزهق وقلل الشغف عنده وخلاه ان هو يفكر يروح مكان تاني. بس مشكلته، ودي المشكله اللي كلنا بنقع فيها لما بنفكر ان احنا نستقيل او نغير وضع في حياتنا. الكلام في الفيديوهات دي على مجتمع العمل، بس بينطبق على اي حاجه في الحياه. يعني ممكن الوضع ده يكون في زواج مثلا فاشل، في شراكه مع حد. السيناريو ده بيتكرر في كل مجالات الحياه. فالغلطه اللي احنا دايما بنقع فيها لما بنفكر ان احنا نستقيل او نغير وضعنا هي اننا ما بنكونش شايفين شكلنا في الوضع الجديد هيبقى عامل ازاي. يعني هل الوضع الجديد هيبقى احسن ولا الوضع اللي احنا فيه هو الافضل لينا؟ لان زي ما بقول لك كده، ان اول ما بتوصل لمرحله انعدام الشغف، فقد المتعه وانت رايح مكان عملك، بتبقى خلاص شايف ان الحياه مستحيله في الوضع اللي انت فيه ده، خلاص لازم امشي تحت اي وضع، وما بتكونش باصص للمستقبل. المشكله بقى اللي عند صاحبنا ده ان كان في اوقات ما كانش بيبقى فيه اي عموله بتطلع خالص، والاوقات دي ممكن تطول، ممكن توصل لشهرين وثلاثه واربعه. وطبعا هو الراتب الاساسي اللي بياخده زي ما قلت لكم ما يفتحش باب اوضه، فكان بيضطر في الاوقات دي انه يستلف من صحابه، يستلف من اهله، يحاول يعمل اي حاجه. ما كانش بيفكر ابدا انه مثلا يشوف شغل تاني. ودي برضو غلطه من الغلطات اللي كلنا بنعملها، اللي هو انت مربوط في الوقت اللي هو ما بين 8 و5، مع ان بعد 5 ممكن تعمل اي نشاط تاني يعني يدخلك حاجه بسيطه كده تساعدك في حياتك. لكن انت ما بتفكرش في الكلام ده، بتبقى مرتب حياتك ان هو انا ما بشتغلش غير من 8 ل5، ما عنديش طاقه اشتغل بعد 5. مع ان كل الناس الناجحين بيشتغلوا شغلانه واثنين وثلاثه، يومهم كله عباره عن شغل. لان زي ما قلت لك الحياه دلوقتي صعبه، مش عايز الشخص اللي هو موظف وبياخد مرتب اخر الشهر ثابت وخلصنا على كده. يعني اولا مش هيبقى فيه مستقبل، تاني حاجه هتبقى مهدد لو المرتب ده توقف لاي سبب من الاسباب. بقى المكان قفل، انت زهقت، حصل لك وعكه صحيه منعتك عن الشغل. اخر فتره هو كان بيشتغل فيها يعني من 2 تقريبا، كان بيقول ان الوضع بقى اسوأ من السنين اللي فاتت، لان بيعدي عليهم شهور كتيره ما بيحققوش اي حاجه. فبالتالي كل الموظفين اللي في المكان بيعتمدوا على المرتب الشهري اللي هو اصلا قليل. فبدا مكان العمل يعمل عليهم تحكمات من نوع جديد، زي مثلا ان هم ما يروحوش الساعه 5، يقعدوا في المكان. هل هياخدوا اجر الوقت الاضافي ده؟ لا، مفيش اجر وقت اضافي. احنا المكان بيقع ولازم كلنا نقف يد واحده عشان نقومه تاني. ماشي، ده كلام جميل جدا، بس في نقطه مهمه المكان ده مش واخد باله منها، وهي ان الناس اللي عايشه معاك في المكان دي ليها متطلبات والتزامات، مش هتستنى الكلام اللي انت بتقوله ده. فبعد ما المكان بدا يتخذ السياسه دي في التعامل، بدا المكان ده يتحول لعبء على صاحبنا، وخلاص بقى بيروح كل يوم بيقول يا رب عربيه تخبطني وانا ماشي.
خلاص المكان بقى بالنسبه له بيروح على الفاضي، بيشتغل لحد الساعة 10 بالليل، لا منه عارف يشوف شغل تاني ولا المكان بيكافئه بالأجر اللي يساعده في حياته. وشهر ورا التاني بدأ يحس إن المستقبل أسود، إن هو كده دخل في حفرة ومش هيعرف يطلع منها. بدأ يفوق لنفسه وفكر إنه يشوف شغل تاني، ولكن للأسف إدارة المكان اللي هو بيشتغل فيه رفضت إنه يشتغل شغل تاني. ما تقوليش إزاي، هتقولي هم احتكروه. هقولك في بعض أماكن العمل هنا في مصر بتحتكر الموظف. يعني أنت شغال معايا من 8 ل 5 بس ممنوع تشتغل بره. لو عرفنا انك بتشتغل بره مع السلامه. في اماكن كده في مصر يعني، وبره في دول غربيه كمان، ان انت مثلا تكون بتشتغل في وظيفه وبتمشي الساعه 2 او 3 من، لو حاولت تشتغل بره والمكان ده عارف انك بتشتغل بره هيفنشك على طول. ده كلام من واحد صاحبي عايش بره يعني. فبعد كل القصص دي بدا يستسلم للامر الواقع، وبقى يروح المكان كل يوم ويعمل المطلوب منه ويرجع بيتهم تاني، ويفضل قاعد حزين على وضعه. وبعدها وصل لمرحله عاليه جدا من فقد الشغف، فقد شغفه تماما. خلاص بقى المكان ده بالنسبه له جن مصور. والمرحلة دي اللي بيسموها في الوقت الحالي الاحتراق الوظيفي، اللي هو انت بتبقى رايح المكان بتقضي واجب وخلاص، صاحي الصبح بتقول حسبي الله ونعم الوكيل، واليوم خلص معاك، وتيجي تاني يوم واليوم يجر اليوم وانت ماشي في ساقية ما بتطلعش بره المسار. فالحالة دي بيسموها الاحتراق الوظيفي، يعني فقد الشغف بمعنى أصح. وعايز اقول لك ان دي جات لي في كذا مكان انا اشتغلت فيهم قبل كده، اللي هو انا قاعد مستني كده اي كارثة او اي حاجة تيجي تخليني امشي من المكان، او اي حاجة تحصل تخلي ان الوضع اللي انا فيه ده ينتهي. المهم ان الاحداث والقصص دي كلها كانت على مدار فتره كنت انا وهو بنتكلم في التليفون. بعدها انقطعت اخباره تماما، ما بقاش يكلمني وما بقتش اشوفه خالص يعني. بس في مره قاعد على الفيسبوك كده لقيته كاتب ان هو استقال من الوظيفه، وان هو مبسوط جدا بالقرار ده، وانه من احسن القرارات اللي عملها في حياته. فانا طبعا لما شفت المنشورات بتاعته قلت كويس، يمكن ربنا كرمه ولقى مكان احسن من اللي هو كان فيه. بس كانت المفاجاه بعد فتره صغيره قوي لقيته بيتصل بيا وبيطلب مني ان اشوف له شغل في المكان اللي انا بشتغل فيه. طبعا ولان المكان اللي انا بشتغل فيه اصلا كان بيمشي الناس، فاعتذرت له وقلت له ان للاسف المكان اللي انا فيه مشاكل ومش هينفع يجيبوا ناس جديده. بس حسيت في صوته بنبره ما سمعتهاش منه قبل كده. انا عارف ان هو شاطر ولو اشتغل في اي مكان هيسد فيه وهيبقى نمبر 1، بس النبره اللي انا كنت سامعها نبرة يأس غير عادية. نفسي بسأله وانا مش من طبعي ان انا اتطفل على حد يعني، وبالذات في النوعية دي من الأسئلة. قلت له هو ايه اللي حصل معاك؟ قال لي ان هو اخذ القرار بتاع الاستقالة ده بدون ما يكون في مكان تاني. فانا طبعا ما قدرتش اهاجمه او اقول له ان اللي انت عملته ده غلط. هو خلاص، ما هو ده امر واقع وهو عمله خلاص، مش هقدر ان انا اخش فيه شمال ولا اقول له ايه اللي انت عملته بقى، ولا يعني احبطه يعني اكتر ما هو محبط. مش هقدر اعمل كده. ولقيته بيكمل كلامه وبيقول ان هو بعد ما ساب المكان ما عرفش يلاقي مكان تاني، وبقت حياته عبارة عن انه ماسك الملف بتاعه اللي فيه الاوراق بتاعته وعمال يلف على اماكن العمل بدون اي فايده، لدرجه ان هو بعد فتره من اللف على اماكن العمل بدا يخفض الشروط بتاعته. يعني لو كان عايز مرتب بكذا لا، بقى مستعد انه يقبل اي حاجه، ووصل لحاله من الاحتياج ومعاها اليأس بطريقه غير عاديه. بس دايما المعجزه بتحصل من عند ربنا. كان في مره واخد الملف بتاعه وعمال يلف على اماكن كتير، ففي مكان من الاماكن دي قال له احنا محتاجين حد زيك بس المرتب هيبقى قليل شويه، وان شاء الله لو الدنيا بقت كويسه المرتب هيعلى. هو في الوقت ده طبعا ما كانش عنده بديل، فراح موافق على طول، بالرغم من ان المرتب اللي هو وافق عليه ده كان اقل بكتير من المرتب اللي كان بياخده قبل كده. بس هو اضطر انه يوافق لانه مش عارف يعيش. ولان رحمه ربنا واسعه، الشخص ده بعد فتره في المكان رجع لوضعه الاساسي واحلى كمان. انا عارف انك هتقول القصه عامله زي الافلام العربي وكده، بس والله ده حصل يعني. المكان اللي بيشتغل فيه زود له المرتب بتاعه، ومفيش بقى عمولات ولا الكلام ده. هو اشتغل في تسويق، بس تسويق مش اللي هو بالعموله، وده بصراحه من اسوأ انواع الشغلانات الموجوده في العالم كله، اللي هو التسويق اللي بالعموله ده، اللي هو هتلاقي شركه كده حاطه اعلان مرتبات مجزيه 15000 جنيه 20000 جنيه، ولما تروح تشتغل هناك يقول لك لا يا باشا المرتب ده مش هو اللي انت هتاخده، انت احتمال تطلع كوميشن او عموله بالقيمه دي، لكن انت المرتب كام؟ 2000 جنيه. ودي انا شفتها بعيني. وللاسف الشغلانه دي، وانا مش بكره الناس اللي بتشتغل فيها ضغط وشد عصبي غير عادي، غير اي شغلانه، انها بتعتمد على الصدفه وحاله العميل اللي قدامك، يا يوافق على البيعه اللي انت بتبيعها له يا يبقى ما يوافقش. واحيانا يبقى في عميل ممكن يقطع فيك ويخليك ما تعرفش تاخد اي عموله خالص وياخد البيعه برضه. فشغلانه صعبه جدا جدا جدا، واللي بيشتغلها ما اعتقدش انه بيقضي حياته كلها يشتغلها. بيبقى ليه كده زي ما بيقولوا كده ايه تايم فريم، يعني ليك وقت كده ايه، يعني عمر افتراضي زي ما بيقولوا. عموما هو قرار تغيير اي وضع في حياتك لازم تدرسه كويس كمان، لان الدنيا مش مضمونه، وممكن لو اتسرعت فيه الامور هتبقى اسوأ مما تتخيل. اشوفكم بكره ان شاء الله.